كربلاء الآن تاريخ 2/2، مسيرة طلابية موحدة، طلاب جامعة كربلاء. ما اعتقد نصعد، اقول لك ترى ما اعتقد نصعد على الجسر، ترى قليلين. هاي طلاب اللي ما عنده شيء لا خليه يرجع اخر، ما حد ينزل، كلها ترجع. شباب ما حد يشوف، تعالوا اللي ويانا خليه يرجع اخر. ساعتين. 5 بلاك 5 3 0 عيدك يا مغلوب. لا هي دعم اسرائيلي هاي المرة، مو امريكي. اسرائيل قالت تبون حاسب لو فلوسكم دا حاسب.